ما أذكر إني في يوم تناقشت مع أمي وأبوي على شيء. اللي يبونه يصير، بالطيب بالغصب يصير، يعني يصير. ولا إيش رأيك يا سلطان؟ عطني ملعقتك. صحيح. وسخة. جيل ما يحترم اللي أكبر منه. خير عمه، في شيء؟ بنت، وين الملح؟ الكلام موجه لك أنت بالذات. علشان تحققين حلمك فشلتي أهلك وكسرتي كلامهم قدام كل الناس وخليتي سيرتهم على كل لسان. وهذا نايف ما عنده سيرة غير هالفيلم. أبي أحقق حلمي، يعني ما يصير تحققون أحلامكم غير لما تذلون أهلكم. لا محشومة محشومة يا خوتي، يا أعطيني عليك. الموية بس. لا المسألة كلها وما فيها إن الولد جاي يبي يرد اعتبارك وياخذ حقك من أبوه اللي خذه منك. عفا عليك بس. بالغصب ومن غير رضاي. السلطة ما فيها ملح. تفضلي. يا أخيتي، انتم من جدكم الحين بتسكنونها معي في الغرفة؟ والله نتذابح انا وياه. أطفي النور. ان شاء الله. طفي النور، ما أعرف أنام والنور مولع. يعني تطفين واحد علشان تولعين الثاني؟ أبي أنام، ما أعرف أنام والنور مولع. نجود اطفي النور. جوال والله العظيم جوال ذا. ها ما شاء الله، نوره أقوى من نور الثريا. بسم الله، وش فيك انك زومبي؟ يا اخي ما نمت زين. صباح الخير. صباح النور. وش هذا؟ ليش شكلك كذا؟ يعني مو عارفة. لا وزيدك من الشعر بيت صارت شاخر بعد. سيمفونية المزار نون ستوب. نجود عيب، هذه عمتك والعيب تتكلمين عنها كذا. وبعدين يلا دام انك جيتي يلا ساعديني. وش اللي ساعدك يما؟ ماني فاضية، أنا بروح شغلي. وش ذا الشغل وانتي شكلك كذا؟ اقول بس اتصلي في تماظر وتعذري منها. دام انك جيتي يلا ساعديني بسرعة. يلا قومي، عندك الخضرة هناك يلا اغسليها. وش اللي يغسل الخضرة وساعديني يما؟ أنت فاضية، أنا ماني فاضية. أنا الحين صرت مسؤولة عن قسم كامل في المدرسة. تقولي لي اغسلي خضرة عشان حضرة وجه أمي معفوسة شوية أروح أتعذر منهم وأطلب إجازة؟ صباح الخير. بسم الله. جود ليش شكلك كذا؟ روحي اسألي المايسترو اللي فوق.